سلام السلام. شحال من واحد فيكم كيسولني كيقول لي مانا حومه انت ساكنة في وجده. انا بغيت غير نقول لكم انني ماشي بنت وجده، انا غير جيت ضيفه لهنايا لوجده، وبالحكم ان عندي واحد المناسبة قريبه في هاد الايام، وبالحكم عاوتاني انني في عمر البوليس، فقررت انني نجي لهاد المحل باش نكري تكشيطه بلا ما نهبط حتى للمدينة. فهاد المحل كاين حدا السويقه ديال عمر البوليس. انا دخلت هنايا غير باش نشوف شي تكشيطه ولا قفطان وتختاروا معايا، واكتشفت ان هذا المحل ماشي غير ديال الكرا ديال القفاطن والتكاشط. هذا المحل لقيت فيه التنقاف، traiteur، الجلسات، العماليات، التكاشط، القفاطن، الكرا، اي حاجة خاصة بالعرس، القاعات المتنقله، كل شيء، لوازم العرس كاملة لقيتها في هذا المحل. قلت نصور معكم ونوريكم الناس اللي ما عندهمش فكرة على هذا المحل، واخا هو صراحة راه باين، راه حتى السويقه يعني راه معروف. شوفوا التكاشط والقفاطن اللي عندهم هنا، العماريات، كاين الطيافه، هذاك ديال الدفوع، الجلسات، هادشي غير اللي حطيناه كمعرض، اما راه باقي شي حوايج يعني ما حطيناهمش كاملين. فها نتوما سميتهم افرح موقف، جايين حدا السويقه ديال عمر البوليس. غادي نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا السويقه. المهم راه عندهم كلشي كما قلت لكم، تجي غير العروسة عندهم تفاهم معاهم وصافي وتمشي ترتاح مع راسها. عندهم الكاميرامان، عندهم الجلسات، كلشي. هي ديال localisation فين كاينه، في الراس ديال السويقه ديال عمر البوليس. فالله يسعدنا ويخلي حياتنا كاملة افراح عليا وعليكم ان شاء الله.